Hello, our lecture today will be about cranial. راح نتكلم بهاي المحاضرة عن cranial nerve palsy. أهم nerves palsy ممكن تواجهك بحياتك وتشوفها بالحياة العملية، لازم تعرف شلون تشخصها والتريتمنت مالتها المطلوب. راح نبدي بالأوكيلوموتور نيرف بالسي. تجيكم anatomy ووراها راح نتكلم بالسلايد اللي وراء أكثر وضوحا، راح تجي صور. The nuclear nerve complex of third nerve lie in the midbrain. إذن هو وين موجودة النيوكليوس مال third nerve؟ هي موجودة بالميدبرين حقيقة. After leaving the brainstem, the nerve enters subarachnoid space and course forward and laterally between posterior cerebellar artery and superior cerebellar artery. إذن هو يطلع من البرين ستيم، هو تحديدا من ميد برين، يدخل ورا ما يدخل بالسباركنويد سبيس. بعد ما يدخل بالسباركنويد سبيس راح يكون بين البوستيريور سيربيلر ارتري اند سوبيريور سيربيلر ارتري. الكورس مالته يدخل between two arteries، ينحصر بيناتهم between posterior cerebellar artery and superior cerebellar artery. بهذا المكان at this level the nerve is compressed by perianeurysm. إذا أكو aneurysm بأي بهذا الارتريز راح ينضغط بهذا الانيوريزم، وفي حالة rupture of هذا الانيوريزم راح يصير ببلي third nerve palsy. إذن واحدة من الأسباب اللي يكون third nerve palsy هو perianeurysm rupture. Then the artery pass through the cavernous sinus. بعد ما يطلع من posterior cerebellar artery و superior cerebellar artery راح يدخل بكيس نسميه cavernous sinus. بالcavernous sinus مو بس وحده هو يدخل حقيقة بالcavernous sinus، هذا الكيس مال الفين نسميه cavernous sinus، نحكي عليه بعد شوية. Together with trochlear، مع التروكلير الرابع، الابدوسنت السادس أيضا يدخل بالcavernous sinus. الفيرست ديفيجن ophthalmic نسميه مال trigeminal nerve، والسكند ديفيجن نسميه الماكسيلاري of the trigeminal nerve الخامس. إذا يطبن سوا الثالث والرابع والسادس والفيرست ديفيجن والسكند ديفيجن من الخامس، وين كلهن يجتمعان بالكافيرنس ساينس. بعد ذلك طبعا إذا كان أي ليجن بالكافيرنس ساينس راح يصير ثرومبوسيس بالكافيرنس ساينس، إذا صار يسبب لي ثيرد نيرف بالسي، راح نجي نتكلم عليها بديتيلز أكثر. After that through superior orbital fissure to supply somatic. بعد ذلك راح يدخل بالسوبيريور orbital fissure حتى يوصل لل superior rectus والinferior rectus والinferior oblique والmedial rectus. كل ذني هو يزودهن، لأن هن الإكسترا أوكيولار ماسل مسؤولات عن حركة الآي جلوب، أوكي، حركة العين. إذا هذا هو ما راح أحكيكم إياه أوضح هنا. يطلع مننا من الميد برين، هذا البرين ستيم، هذا الميد برين جزء مالته يطلع من الميد برين. لو نلاحظ وين راح يروح between superior cerebellar artery اوكي and posterior cerebellar artery، ينحصر بيناتهم. فإذا اكو any perianeurysm هنا راح يصير ب palsy. راح يدخل بهاي المنطقة، هاي المنطقة هي شنو؟ هي الكافيرنس ساينس، يدخل بالكافيرنس ساينس. فإذا أي ليجن بالكافيرنس ساينس راح يؤدي إلى third nerve palsy. وأيضا هذا هو السباركنويد سبيس اللي يطبي، وهذا الكافيرنس ساينس. بعدين هاي هي superior orbital fissure. superior orbital fissure أيضا أي ليجن بيها راح يؤدي إلى third nerve palsy. ويزود الأوكيولار ماسل، هاي هي الماسلز اللي يزودها، لاحظها من هاي الجهة ومن هاي الجهة، كل واحد يزود الإكسترا أوكيولار ماسلز اللي قلنا كل الأوكيولار ماسل هو إكسترا أوكيولار ماسل هو يزودها عدا superior oblique واللاترال ريكتس. السوبير اوبليك تزود بالتروكلير واللاترال ريكتس يزود بالابدوسن، لأن كل البقية يزودون شنو؟ ثيرد نيرف. لو نلاحظ من يصير عندي ثيرد نيرف بالسي، العين راح تكون توسز بيها، فلذلك يعني لازم ارفعها للعين، اوكي، ارفعها للعين حتى اشوف العين رايحة الى اللاترال سايد. ليش؟ لأنه الأبدوسنت بعده يشتغل فيسحبها لللاترال سايد، والتروكلير بعده يشتغل ينزلها لجوا. فتشوف الآن انت outward downward، بس ما تقدر تجي لهنا ولا تقدر تصعد لفوق
due to ocular other muscles palsy اللي تزود بالثيرد nerve. أبغى للبيوبل ألقى dilated pupil. ليش dilated pupil؟ لأنه هو يعتبر parasympathetic للبيوبل، هو يسوي constriction للبيوبل، فمن يصير بي lesion البيوبل شو يصير dilated. فإذا لو أشوف right eye هي بيها third nerve palsy downward and outward gaze downward and outward صح، dilated pupil والeyelid manually elevated. ليش؟ لأنه أكو عندي ptosis. okay ptosis. ليش يصير ptosis عندي؟ لأنه هو يزود levator palpebral superioris، يزود levator palpebral superioris. وهاي الليفيتر بالبيبرال مسؤولة عن من؟ مسؤولة عن رفعة العين، رفعة الجفن العفو مال العين، فلذلك هي مسؤولة عن رفعة الايلid. اوكي، هي تشترك وياها التارسال مصل، فلذلك من يصير عندي palsy راح يصير عندي ptosis as well as autonomic pupillary sphincter and ciliary muscles of the eye. فلذلك هو autonomic supply مثل ما قلنا، parasympathetic supply هو المن للسفنكتر للpupillary sphincter يعني للpupil، فلذلك من يصير عندي pulse يصير dilated pupil. اوكي، هسه اجي على oculomotor nerve lesion. وين راح يكون possible lesion الاول يكون بالnuclear lesion in the midbrain. ستروك، مو قلنا هو يطلع من البرين ستيم من الميد برين، فاذا صار ستروك بالميد برين شو يعطيني ثيرد نيرف بولس بجهه وكونترالاترال ويكنس، نسميه كروس ساين مثل ما نتذكر بالانترودكشن، قلنا واحده من اللوكاليزيشن اذا عندي ثيرد نيرف بولسي بجهه يصير توسز، وثيرد نيرف بولس بجهه والجهه الاخرى يصير اكو عندي ويكنس بالبودي يعني بالهاند بالارم وبالليج. اوكي، فهذا معناها الموجود الليجن وين؟ بالميدبرين. subarachnoid space، مو قلنا هو يفوت بالsubarachnoid space. the most likely site of involvement is isolated third nerve palsy. The pathology may be compressed or infarction secondary to microvascular involvement in diabetes hypertension, or also compressed by aneurysm. إذا من يفوت بالsubarachnoid space النيرف هو معرض حقيقة يكون انيوريزم مثل ما قلنا لأنه يفوت between two arteries، بس بنفس الوقت الديابيتكس بحد ذاته يصير مايكرو انفاكشن. فخلال الكورس اوف ذا ثيرد نيرف، خلال الكورس مالته بأي مكان ممكن هو معرض يكون بانفاكشن مايكرو انفاكشن secondary to microvascular involvement in diabetes. فيجيك مريض مرات isolated third nerve palsy، كل شيء ما عنده بس third nerve palsy، لا عنده ويكنس لا عنده شيء. أول سؤال يصير تقول له عندك سكر؟ فإذا قال لك يس فإذا هذا معناها diabetic third nerve palsy نسميه. أوكي، diabetic third nerve palsy يكون خلال الكورس مال الديزيز. وأيضا مو بس diabetic الهايبرتنشن sometimes هم يسوي لك isolated third nerve palsy، بس مو common rare. الكومن هو شنو الديابيتك يسوي لي؟ diabetes mellitus. كافيرنس ساينس قلنا يفوت هو بالكافيرنس ساينس، بس ما يفوت وحده، يفوت ويا عدة نيرفات أخرى. One of the most noted أو one must note the association sign and symptoms. يعني هنا هاي العبارة sorry one must note the associated signs and symptoms. ليش؟ لأنه أنت يجيك المريض شنو يعني أقصد one must note the associated signs and symptoms بالكافيرنس ساينس. ومو وحده يجي النيرف ويا الرابع ويجي ويا السادس، رابع وسادس. إذا صار عندنا المريض رابع وسادس وبالإضافة إلى الثالث، إيش راح يصير عندنا هنا؟ الأوكيولر مصل ثلاثة الأوكيولر مصل ما يتحركن، كلهن ما يتحركن، فلذلك تلقى الآي فروزن آي، يعني ما تتحرك، لا يمنى تتحرك ولا يسرى ولا فوق ولا جوا. أوكي، ليش؟ لأنه هو بالحقيقة من يدخل بالكافيرنس ساينس مو بس واحدة ينضرب ويا شنو؟ الثالث والسادس والرابع. بالإضافة إلى ذلك ينضرب شنو؟ الفيرست ديفيجن and second division of trigeminal nerve. اوكي، first division اللي هو ophthalmic والماكسيلاري division. فتلقى المريض أيضا عنده loss of sensation بالophthalmic area والماكسيلاري area بالفيس اللي يزودوها هذول. راح نجي طبعا تفاصيل على كافيرنس ساينس ترومبوسيس، راح نجي هسه.
بالسوبيريور اوربيتال فيشر ممكن يتعرض الليجن بالسوبيريور اوربيتال فيشر من يطلع يروح للان ينضرب ويا ايضا الرابع والسادس، لان الرابع التروكلير والسادس ايضا يطلع عن منين من السوبيريور اوربيتال فيشر. فمن يصير ليجن بالسوبيريور اوربيتال فيشر ما معقوله يعني بس واحده ينضرب الثيرد، لا، لان هذول ملاصقات له، فتلقى الليجن ايضا ثيرد وسكس. اوكي. وبعد شنو يفوت ويانا فيرست ديفيجن اوف ترايجيمينال نيرف، الاوبثالميك ديفيجن نسميه. فتلقى المريض ايضا عنده فيتشرز اوف سوبير اوربيتال فيشر ليجن، يكون عنده ايضا كومبليت اوفثالموبليجيا، بروبتوسيس يكون عنده كلش واضح، ويصير عنده جاست الفيرست ديفيجن اوف ذا اوبثالميك اللي اوف ذا ماكسيلاري. فتلقى السنسيشن فقط لوست وين بمنطقة الاوبثالميك ديفيجن اللي هي تقريبا قريبة على العين، بينما السكند ديفيجن والثيرد ديفيجن اوف ترايجيمينال نيرف ما بيهن شيء. فهذا اللي يميز لك بين السوبيريور اوربيتال فيشر ليجن والكافيرنس ساينس. الكافيرنس ساينس يكون الفيرست ديفيجن والسكند ديفيجن مال ترايجيمينال نيرف انفولد، بالإضافة إلى الثالث والرابع والسادس، بينما بالسوبيريور اوربيتال فيشر يكون فقط الفيرست ديفيجن اوف ترايجيمينال نيرف بالإضافة إلى الثالث والرابع والسادس. هذا المكانات اللي ينضرب بيهن شنو؟ ثيرد نيرف بالسي. قلنا من يطلع من الميد برين ينضرب، يعني قصدي بعده بالميد برين وينضرب بالستروك، ومن يطلع ينحصر بين السوبير اوربيتال فيشر، بين السوبير سيربيلر ارتري والبوستير سيربيلر ارتري ايضا ينضرب ديو تو انيوريزم. من يدخل كافيرنس ساينس ممكن ينضرب، بكل الكورس مالته ممكن ينضرب ديو تو ديابيتس ايضا، وبالسوبير اوربيتال فيشر ايضا ينضرب. نيجي على موضوع اخر اسمه الكافيرنس ساينس syndrome. The cavernous sinus are paired، إذن هن زوج من venous structure located on either side of the slit turcica. They receive venous tributaries from the superior and inferior orbital veins. The cavernous sinus contain، شنو يحتوي هذا الكيس؟ إذن هن عبارة عن كيسين متصلات ببعض، venous تعتبر هي. وين مكانها بالسلة تورسيكا. They receive venous tributaries from the superior and inferior orbital veins. هذا الدرينج مالتها يجي من السوبيريور اوربيتال فينز. The cavernous sinus contain، شنو تحتوي على الكاروتيد ارتري، تحتوي على السمباثيك بلكسس، وتحتوي على الاوكيلوموتور موفمنت نيرف مثل ما قلنا قبل شوي اللي هو الثيرد الفورث السكس cranial نيرف. ايضا بالاضافه الى ذلك تحتوي على الاوبثالميك برانش and maxillary branch of the fifth nerve مال الخامس، الاوبثالميك برانش والماكسيلر. بينما المانديبل برانش ما يفوت بيها، يعني اخير واحد جوا المانديبل برانش ما يفوت بيها. خل صورة اوضح. هي الكافيرنس ساينس مكانها، هذا مكان هو الكافيرنس ساينس. نشوف اكثر ديتيلز. نشوف اكثر ديتيلز. هاي هي شباب الكافيرنس ساينس، هاي هي الكافيرنس ساينس الزرقاء. لو نشوفها شنو تحتوي الكافيرنس ساينس، ايش تحتوي؟ تحتوي على الآتي: تحتوي على الاوكيلوموتور نيرف، هذا يفوت هنا بقى. تحتوي على تروكلير نيرف، هذا التروكلير نيرف. تحتوي على اليمن على الابدوسنت نيرف، هذا هو الابدوسنت نيرف. تحتوي على الاوبثالميك ديفيجن V1 نسميه مال ترايجيمينال نيرف، والماكسيلاري ديفيجن هذا هو. اذا هذني موجودات كلهن وين؟ بالكافيرنس ساينس. بالاضافه الى ذلك لو نشوف هذا الارتري انترنال كاروتيد ارتري، اوكي، ايضا يفوت بالكافيرنس ساينس. اوكي، هذني كلهن يفوتن بالكافيرنس ساينس. لو نشوفها قريبه على الساينسز ايضا اللي هي هاي سفينويد ساينس، قريبة على النيزوفارنكس، هاي منطقة النيزوفارنكس قريبة عليها أيضا. ليش دا أقول لكم هذا؟ لأن الديزيز اللي راح يكون سبريت ممكن من ذني الاريا سبريت إلها. أوكي. clinical manifestation
إذا شفنا إحنا ذني فاتن بيها، يعني فات بيها الرابع وفات بيها الثالث وفات بيها السادس اللي مسؤول عن حركة العين، فأكيد من يصير بيها ثرومبوس ذني راح يكون يصير بيهم بالسي، فشي يجيني المريض يجيني أوبثالموبليجيا ما يقدر يحرك عينه، واحدة من العين عين اليمنى مثلا هي مضروبة أباوعها أشوفها توسز الجفن نازل، ليش؟ لأن الثيرد نيرف مضروب، أفتحها ألقى البيوبل أيضا ما يتحرك dilated due to third nerve involvement، بعد شو أشوف بها complete ophthalmoplegia، لا يمنى لا فوق لا جوا لا يسرى، يعني كل النيرفات ثلاثتهم مضروبة، فيسموه frozen eye، فcomplete ophthalmoplegia. كيموسيس أشوفها مثل dirty eye وأكو بيها كيموسيس. بروبتوسيس sometimes طالع لي برا الآي جلوب، ومن أفحص trigeminal sensory loss بالأوبثالميك والماكسيلاري برانش ما يحس المريض بالقصة مالته، وشوية فور بالتشيك مالته ما يحس، بس جوا بالمندبل يبدي يحس من جهة واحدة اللي هي الجهة المضروبة. فمن أفحص السنسيشن ألقى loss of ophthalmic وماكسيلاري برانش of the trigeminal nerve. إذا توسيس complete ophthalmoplegia، كيموسيس، بروبتوسيس، وسنسوري لوز بالأوبثالميك والماكسيلاري برانش. هذا يدليك بأنه المريض شنو؟ عنده كافيرنس ساينس سندروم أو كافيرنس ساينس انفولفمنت. كوزز، شنو كوزز مال كافيرنس ساينس ديزيز؟ أول واحد هو كافيرنس ساينس ثرومبوسيس، يصير بيه ثرومبوسيس serious condition that can follow infection of the face. paranasal sinuses، مثل ما راويتكم بأنه البارانيزال ساينسز قريبة على سفينويد ساينس. or teeth most commonly in diabetes، أكثريتهم دول يصيرون وين؟ بالديابيتس. فأبو الديابيتك إذا أدى بالفيس فت بويل أي جرح ممكن ينتقل المن ينتقل للكافيرنس ساينس، لأن الكافيرنس ساينس تجمع الفينس درينج منين؟ من الفيس، أكو فينات يمسري فين تروح وين؟ للفيس، ومن الفيس تجي للكافيرنس ساينس، فممكن هذا ينتقل عن طريق الانفكشن ويصير بها انفكشن ويصير بها ثرومبوسيس. ايضا الساينسز مثل ما شفنا سفينويد ساينس قريبة عليها، اذا صار ساينسايتس وانفكشن ممكن ينقل الها، او اذا كان اكو فتيث انفكشن ابسس ممكن ايضا ينقل الها ويسبب لي الثرومبوسيس. هذا علما بالنسبة للثرومبوسيس causes of thrombosis. ميتاستاسيك اند نيزوفارنجيال كارسينوما، ميتاستاسيس من أي مكان، خاصة من نيزوفارنجيال كارسينوما إذا كان موجود قريب عليها يبدي ينتقل إلها مثل ما شفت النيزوفارنجيا قريب عليها. إذا ميتاستاسيس especially نيزوفارنجيال كارسينوما ميتاستاسيس يصير عندي. aneurysm of the intravenous portion of the carotid artery، مثل ما شفتوا الكاروتيد artery يفوت بيها، فإذا صار aneurysm بالintra cavernous portion of the carotid artery أيضا راح يسبب لي signs of cavernous sinus. okay. إذن هذا الموست كومن. إذا تسألني يا هو الموست كومن أكثر شيء هو الديابيتك. ليش؟ لأنه ممكن يصير infection بيها وممكن يصير بيها secondary to infection thrombosis بالديابيتك. فأول ما أشوف واحد عنده cavernous sinus feature أو cavernous رأسا أسأله عندك ديابيتك أو ما عندك ديابيتك. هذا example of cavernous sinus thrombosis. لو تلاحظون proptosis أو chemosis. proptosis طبعا هنا ما تشوفها أنت، لازم من فوق تباوع، بس هي بالإكزامينيشن عندها proptosis. أكو عندي توسز، لو تلاحظ توسز الآي مسدودة، إذا فتحت الآي هسه ألقى البيوبل dilated non reactive to light، وألقى right side الآي بول رايحة right side laterally يعني downward. okay. بس تفتح العين ترفع الجفن مالتها. هذا بالنسبة لمن للثيرد نيرف بالسي. افتهمنا بأن مكانات اللي نضرب بها، وافتهمنا موضوع اسمه كافيرنس ساينس ثرومبوسيس. مهم الكافيرنس ساينس ثرومبوسيس ليش؟ لأنه راح يواجهك بالحياة العملية هواية. يعني بالإضافة إلى الأشياء اللي قلناها بالكافيرنس ساينس ثرومبوسيس، واحدة من الأشياء اللي ممكن نشوفها هي ميوكورمايكوسيس involvement of the cavernous sinus fungal infection اللي هو يشوفه بالديابيتك أيضا fungal infection يضرب لي cavernous sinus. بس الأشياء اللي قلناها هي كلش مهمة بالنسبة للcauses of cavernous sinus thrombosis. أنت كطبيب لازم تشخص الcavernous sinus thrombosis
نشوف واحد عنده توسز، عنده بروبتوسز، تفتح عينه تلقاها complete ophthalmoplegia. رأسا تفحص السنسيشن مال ophthalmic division والماكسيلر division مال trigeminal nerve تلقاها lost. رأسا تقول هذا السايت مال الليجن هو cavernous sinus. تسأله أنت عندك diabetic لو ما عندك diabetic، وتبحث الكوزز، من ضمنها تبحث على fungal infection mucormycosis. jugular foramen syndrome، هذا السلايد يتحدث لنا عن other things اللي هو jugular foramen. مثل ما تعرفون انتو السكال هي اللي مغلفة مغلفة البرين والبرين ستيم. حتى يطلع عن النيرفات من السكال لازم اكو فورامن. اوكي، واحدة من الفورامن اللي موجودة بالقاعدة مال السكال هي شنو؟ الجوجولار فورامن. So the jugular foramen is large apparatus in the base of the skull. Cranial nerve يطلع من عندها التاسع، ويطلع من عندها العاشر، ويطلع من عندها الدعش. إذن منو عندي الجلوس الأول واحد هو جلوسوفرنجيال، الثاني هو الفيغاس، والدعش هو الأكسسوري. بالإضافة إلى شنو؟ الانترنال jugular vein pass through the jugular foramen. إذا لو لاحظ 3 نيرفات ويا الجاجولار فين هو pass through this foramen. Clinical significance is characterized by paresis of the 9th, 10th and 11th cranial nerves. إذا المريض شي يعاني من dysphagia، dysphonia hoarseness، هذا يجيك شي dysphagia، dysphonia hoarseness. ليش dysphagia و dysphonia hoarseness؟ لأنه التاسع والعاشر يا شباب هن المسؤولات عن البلع، والعاشر مثل ما تعرفون بريكرنت رنجير نيرف هو المسؤول عن الفونيشن. اوكي، فاذا انضرب يصير عندك ديسفاجيا وديسفونيا. بعد شو تشوف؟ شوف deviation of the uvula toward the normal side. ليش؟ لان اليوفيلا يزودها بكل سايد من عندها يزودها هو شنو؟ هو الفيغاس نيرف. اوكي، وبعد تلقى sternocleidomastoid and trapezius muscle paresis. باوع تلقى عنده ضعف بالsternocleidomastoid وتقول له ارفع كتفك، ما يقدر يرفع كتفه due to trapezius muscle weakness. ليش؟ لأن هذول يزودهن الدعش، الستيرنوكلايدوماستويد والترابيزيوس يزودهن الاكسسوري نيرف. اوكي، هو طبعا مو كومن الجوجولار فورامن سندروم، مو كومن، مو مثل الثيرد نيرف بالسي والكافرنس ساينس سندروم، لا ذنيك اكثر كومن. common causes هو ميتاستاتيك تيومر. حقيقة احنا من نشوف واحد عنده ديسفاجيا، ديسفونيا، اوكي، واشوف اليوفيلا عنده ديفيشن اليوفيلا، شوف ستيرنوكلايدوماستويد ويكنس وترابيزيوس ويكنس، رأسا نفكر هذا ممكن يكون عنده ميتاستاسيس من نيزوفارنجيال كارسينوما، لأنه هاي المنطقة قريبة على اليمن على الجوجولار فورامن، فممكن يصير بها ميتاستاسيس. ممكن شنو بعد انفكشن لايك تي بي، ايضا تي بي انفكشن ممكن يصير. sometimes بالديابيتس يصير اوستيومايلايتس بهاي الفورامن لان هي بون، فممكن يصير. بس اهم شيء هو نستبعد الميتاستاتيك تيومر والانفكشن اللي هو التي بي كازيشن يكون على الفورامن. اوكي، راح اراويكم الصورة. هاي هي الجوجولار فورامن. لو نلاحظ هذا النيرفات اللي طلعان 3 نيرفات ذني، التاسع والعاشر والدعش، وهذا الجوجولار فين، جوجولار فين. اوكي، ويرلي يكون ثرومبوسيس بالجوجولار فين يسبب لي كافرنس يعني جوجولار فورامن سندروم ريرلي، بس الكومن هو شنو؟ من النيزو فارنكس يصير ميتاستاسيس هاي المنطقة ويسدها. اوكي، نجي على أكثر كمان شيء شوفه أكثر من third nerve palsy، أكثر من jugular foramen of course هو Bell's palsy. Bell's palsy is an acute peripheral facial palsy. إذا يا nerve involved بدنا نحكي على facial nerve. Okay. Bell's palsy may occur in childhood. Incidence increase steady with age. ممكن يصير بالchildhood maybe، بس مو كمان. بس كل ما يزيد العمر يزيد قد البيلز بالسي اللي هو العصب السابع، بالسي اوف العصب السابع 7th nerve palsy facial nerve. There is no change in incidence with season، يعني مو معناها بالصيف او بالشتاء او بالربيع او بالخريف اكو تغيير، لا، على مدار السنة نشوف البيلز بالسي. Altitude or geographic، ما يختلف بمنطقة هاي أكثر من هاي.
أو altitude latitude العفو، هذا latitude أكثر من هاي، يعني كان يكون مناطق الاستوائية أو بالقطب الشمالي أو بالقطب الجنوبي، ما له علاقة بالجيوغرافيا أو latitude. أوكي. No evidence of أو for familial clustering، يعني مو معناها إذا أنت يصير بيك أخوك يصير بي أو أبوك يصير أده أو ابن عمك، ما له علاقة بالفاميليال clustering، ما وجدوا بأنه فد أكو علاقة. weak association may exist with diabetes، نعم بالديابيتس أكو association، نشوف بأنه الديابيتس أكثر عرضة للفيشل نيرف بالسي، وأيضا الهايبرتنشن ممكن يكون أكثر عرضة، بس الديابيتس أكثر من الهايبرتنشن. Viral etiology has been postulated on the basis that detection of the herpes simplex virus type 1 DAN in the endoneural fluid is the in most patients. وجدوا بأنه شنو viral etiology، يعني ممكن يكون السبب هو viral. ليش؟ من أخذوا sample من endoneural fluid بالجماعة اللي عندهم palsy، شافوا بأنه أكو herpes simplex virus type 1 DNA. بالدي ان اي شافوا اكو هيربس سمبلكس 1 تايب 1. اذا من شافوا هيربس سمبلكس 1 تايب اعتقدوا بانه الثيوري بانه هو due to herpes simplex virus. Both primary herpes simplex virus infection and reactivation of latent infection have been implicated. اما primary او already البيشنت عنده هو inactive herpes simplex virus بالاندونيورال فلويد وصار بي reactivation. اوكي، يؤدي إلى شنو؟ إلى palsy أو facial nerve palsy. طبعا هذا هو anatomy of the facial nerve palsy. okay. هذا هو لو نلاحظ أكو عدة نيوكلياسات. النيوكلياس مسؤولة عن من؟ عن الساليفري وعن اللاكريميشن lacrimal gland salivary gland، وأكو نيوكليوس مسؤولة عن من؟ عن التيست of the anterior two-third of the tongue anterior two-third of the tongue، وأكو نيوكليوس موتور نيوكليوس اللي مسؤولة عن من؟ عن الفيشيال muscles، عن الفيشيال muscles. أوكي، اللي هي تتحكم بالفيشيال movements. فإذا من هذا الاناتومي نعرف بأنه أكو 3 نيوكليوسات. واحدة من النيوكلياسات مسؤولة عن الساليفري، اوكي، والدكريميشن. واحدة من النيوكلياسات مسؤولة عن من؟ عن التيست. واحدة من النيوكلياسات مسؤولة عن الموتور. ها هي الفيشيال muscles اللي هي تزودها الفيشيال نيرف، فأكيد من راح يصير عندي weakness facial nerve weakness، راح يصير عندي facial nerve muscles weakness. هذا هو example. لو نلاحظ احنا هسه يا نيرف المضروب، النيرف هو المضروب الرايت. اوكي، ليش الرايت؟ لانه الليفت دا يشتغل دا يجر، من اكو كونتراكشن اذا هذا دا يشتغل فدا يجره، من اكو فلاتنينج اذا هذا السايد هو اللي بي ويكنس. لاحظوا العين شلون مفتوحه ما تقدر تسدها. ليش؟ لانه مقارنه بهاي العين، هاي العين شويه مسدوده، بس هاي العين شنو ما تقدر تسدها. ليش؟ لانه اوربيكولارس اوكولي هي تسد العين، يزودها منو؟ يزودها الفيشل نيرف، فالعين ما يقدر يسد العين المريض، فتبقى العين مفتوحه. طبعا اذا قلت له ارفع حواجبك، هسه هاي الجهه ما تقدر ترفع حواجبها، فكشر سنونك راسا يصير فلاتنينج، وهاي الجهه هي تشتغل، هاي تبقى فلات، فالديفيشن يصير toward the normal side. Clinical feature: rapid onset of facial weakness progressing over 48 hours and occasionally up to 5 days, preceded or accompanied by diffuse retroauricular pain in the region of the mastoid. facial weakness. خلنا نوقف هنا. شلون يجي المريض؟ طبعا يجي المريض هو يقول دكتور خلال يوم يومين بدا احس الماي دا يوقع من جهه واحده من حلقي، دا احس اكو الم ورا اذني اغلبيتهم، بس مو معناها اذا ماكو الم معناها مو facial nerve، لا، ممكن associated with retroauricular pain. وتبدي weakness يبدي يلاحظ عنده بالوجه مالته. فإذا facial weakness with asymmetry with the drooling of liquid from the corner of the mouth on the affected side often lead the patient to suspect stroke. من يشوف هو هيك شيء شو يتوقع؟ أغلبيتهم يجون يقول عندي جلطة دكتور، شو هاي منه قام يخر
سواء دا تخر منا من الزاوية مال حلقي ومن جهة واحدة حلقي أوج دكتور شنو أنا أدي جلطة. okay. فلذلك most patients present promptly to the primary health care physician. رأسا هم يجون يراجعون الطبيب. Not infrequently patient mistake report that the contralateral unaffected side is the weak side. أغلبيتهم يعتقدون بأنه الجهة اللي ينعوج بها الحلق not infrequently إذا common الجهة اللي ينعوج عليها الحلق يعني الحلق مو من يصير weakness بالليفت سايد هو وين يروح الحلق الماوث يروح الرايت سايد. هم يعتقدون بأنهم عندهم رايت فيشيال بالسي بس هو بالحقيقة ليفت. ليش؟ هم أسبالهم الجهة اللي يروح عليها بها الحلق هي الجهة المصابة وبالعكس الجهة اللي يروح بها الحلق هي الجهة تشتغل والفلات المنطقة الفلات الأخرى هي المصابة. All facial muscles are usually equally affected. كل المصل اللي يزود الفيشل نيرف تقريبا مساوية يعني مو جهة تصير ضعيفة وجهة يعني فوق مثلا ضعيف والجو أقوى لا كل المصل بالجهة اللي مصابة تكون affected equally. Eye closure and blinking are reduced or absent. من قل له سد عينك ما يقدر يسدها فمن ما يقدر يسدها شنو الاي بول ترفع لي فوق الاي بول مو ما يقدر يسد ال يعني ما يقدر يسد العين. ليش؟ لانه الجفون مالته ما تتقارب اثنيناتهن سوا فشي يصير الاي بول ترفع لي فوق فيسموها بيلز فينومينا. بيلز فينومينا من ترفع الاي بول لي فوق يسموها بيلز فينومينا. لو تلاحظها انت بس على اليوتيوب تدق بيلز فينومينا وراح تشوفها شلون ترفع العين يحاول يسد العين مالته. ذولا طبعا مشاهير كلكم تعرفوهم. ذولا في فترة من الفترات ذولا المشاهير مال هوليوود اوكي اصابوا ببيلز بالسي يعني سيلفستر كان ادى بيلز بالسي بس ريكفري صار عنده اوكي. كاتي هولمز كان عندها ايضا اوكي. جورج كولون كان عندهم. ذولا كلهم كان عندهم بيلز بالسي في فترة من حياتهم وشوفوا من عده واصبحوا مشاهير هوليوود. لو ما كانوا باقي عندهم البيلز بالسي ما اعتقد كان صاروا مشاهير هوليوود اوكي. المسج من هاي الصورة بانه هو هاي ريكفري ريتس بالبيلز بالسي. اوكي. Ectropion formation may lead to overflow of tears on the to the cheek. اوكي. شنو معناها هاي؟ مو يصير ادي اني ويكنس بالاجفان بالجفن المصاب فتصير هاي المنطقة لوس اريا يعني منطقة ما بيها تون فيبدي يصير ادي شنو overflow of tears خاصة اذا كان بالسيفير هاي فنسميه ectropion formation may lead to overflow of tears on the cheek فيبدي يدمع عينه على خده تبدي تنزل. The angle of the mouth drops with a reduction in the nasolabial fold. هاي بالاكزامينيشن نشوفها loss of nasolabial fold smoothing of the skin wrinkles ما يقدر من يرفع حواجبه تقول له ما يسوي wrinkles ماكو wrinkles تختفي. The platysma muscle is also involved لأنها تزود facial nerve فالبلاتيزما muscles اللي هي موجودة بالنك may involve بس is not of clinical significance يعني من نفحصها احنا ما راح نلاحظها واضحة فلذلك من نركز عليها بالفحص. The extent of maximal facial weakness is variable but is severe in the majority although occasional patients present with very mild facial weakness. يعني هم عادة من يجون severe يعني الويكنس واضح جدا clear. اكو مرات مو كلش واضح يسموه mild facial weakness الا ما تركز بالفحص عليه. يلا شوف هو المريض يبدي يعني يقول دكتور مرات شو حلقة حاسة مثل معوج. انت بالحقيقة من تجي تفحص تلقى صحيح اكو deviation بس بسيط فنسميه mild facial weakness بس الميجوريتي يجوك طبعا severe facial weakness. loss of taste لأنه هو يزود قلنا الكوردا تمباني جزء من الفيشل نيرف يزود لي الانتير 2/3 of the tongue كتيست sensation فراح يصير عنده lost. فشي يقول لك المريض يقول لك دكتور دا أحس مثل الطين muddy or metallic taste دا أحس مثل الطين دا طعم الطين دا أحس. أو مرات يقول لك loss of taste ما دا أحس أنا بهاي الجهة من لساني. hyperacusis
اكو نيرف يسموه نيرف تو ستابيديوس. هاي ستابيديوس مصل تكون موجودة مثل ما تعرفون انتم ماخذيها الستابيديوس مصل بالي انتي. هاي امثلكم اياها كتمثيل تكون شلون السيطرة تمنع الاصوات العالية من ان توصل للاذن. فاذا صار بيها باراليسيس للنيرف اللي يزودها اللي هو يجي من الفيشل نيرف، تمنع تروح هاي الستابيديوس مصل ما تشتغل، فتطب الاصوات عالية. فالمريض يقول لك دكتور دا احس صوت عالي يجيني بهاي الجهة اللي هي المصابة. ليش؟ لأنه paralysis of stapedius muscle يزودها الفيشيال نيرف. مثل ما قلنا الكوردا تيمباني يزود التيست، والبرانش اوف stapedius يزود stapedius muscle. مانجمنت اند اوتكم، انت مهمتك بأنه تشخص الفيشيال نيرف palsy. نجي نعرف شنو الاوتكم والمانجمنت مالته. Complete or almost complete recovery without recurrence over 3 to 8 weeks. إذا من 3 أسابيع إلى 8 أسابيع complete or almost complete، يعني ما يقارب ما يبقى أثر بسيط جدا ممكن يبقى بال3 إلى 8 أسابيع ياخذ. أوكي، 85% من عندهم هذا الشيء يصير complete or almost complete. 85% من الكيسز even without any treatment. حتى لو ما تعطي كل شيء هم 85% من عندهم يرجعون طبيعي. So it's good percent. Reassurance about the good prognosis is important. إذا لازم أنت تطمن المريض، تقول له هاي مو جلطة، هاي أهم حكاية يريد يسمعها من عندك، واطمئن بأنه راح يرجع العصب مالتك ياخذ له أسابيع، ممكن 3، ممكن 8، ممكن أكثر، ممكن أقل. Inability to blink in severe facial weakness may lead to exposure keratitis. هاي مهمة، لأنه المريض ما يقدر يرمش، لأنه أكو paralysis بيمن بالأوربيكولاريس أوكيولي مصل، هي مسؤولة عن سدة العين، فالعين تبقى مفتوحة. فإذا بقت مفتوحة العين، وأنتم تعرفون إحنا الجو مالتنا جدا حار، فالمريض يتعرض إلى يبوس بهاي العين مالته، فيسبب exposure keratitis. فإذا early evaluation of the eye blink is حتى تمنع هاي exposure keratitis. شلون تمنعها؟ تعطي lubricant eye drops، تعطي تقول له عادة دائما حط هاي القطرة كل كم ساعة حتى يصير moisturing للمنطقة هاي، وخاصة بالليل، لأنه ما يقدر من ينام بالليل، هو عصباله ساد عينه، بس هو يخفى وعينه تبقى مفتوحة. أوكي، فلذلك دائما نقول لهم حطوا سدادة مال عين بالليل على عينكم، هاي اللي تنسد، كان يكون رايت أو ليفت، وسدوها حتى ما يصير exposure keratitis. Severe facial weakness with complete inability to closure of the eye require urgent ophthalmological assessment. إذا أنت لاحظت بأنه هاي العين فترة طولت ما صار recovery complete، انتظرت الأسابيع وما صار recovery، وبقت إذن هذا من ضمن ال 15، مو قلنا 85 recovery، قلنا 15% يبقون ذولا without recovery، يبقى permanent damage. فذولا لازم شو أسوي لهم فتح للعينهم هاي المفتوحة، وما تبقى مفتوحة وأعرضهم إلى exposure keratitis. لا، أقول له لابو الأوبثالمولوجيا بتقدر تسوي لي تارسورافي. شنو تارسورافي؟ يعني تسد لي، تقرب لي العينين، تخيط جفن على جفن وتقرب لي وتقلل لي الفتحة الموجودة بحيث يقدر يشوف، والفتحة صغيرة تبقى بين الأبر آيلid واللور آيلid، وما يتعرض إلى هواء وجفاف. أو temporal insertion of gold weight into the upper eyelid، أو تقدر تحط لي إلى قطعة ذهب لي فوق، تصير شلون تثقل الجفن الأعلى بحيث تنزل لي جوا، حيث تقلل المساحة بين الجفن الأعلى والجفن الأسفل، فما يصير أكو عندي exposure للهواء و exposure keratitis يصير. early treatment with oral steroid، هذول دائما احنا نعطيهم كورتيزون، يعني بصورة عامة الفيشل بالسي نعطيهم كورتيزون. ليش كورتيزون؟ لأنه حتى يقلل الانفلاماتوري بروسيس، فنعطي كورتيزون لمدة 10 أيام تقريبا. كان يكون بريدنيزولون نعطيهم عادة 60 ملغ لمدة 10 أيام، وبعدين نتركه ونسوي سلو تيبرينج لمدة كم يوم، تيبرينج بسيط. and antiviral agent، مو قلنا يعتقد بأنه الثيوري postulated to be herpes simplex virus،
فلذلك أعطي شنو أورال سايكلوفير اللي هو زوفيراكس اسمه التجاري. أعطي أيضا لمدة 10 أيام إلى 12 يوم، أعطي على 5 حبات باليوم سايكلوفير. أوكي، لأنه يعتقد بأنه الكوز مالته هو شنو؟ هو فايرال. Thank you very much. أخذنا cranial nerve palsy وكملناهن. يعني أنتوا لازم تعرف الشخص الفيشل نيرف بالسي، لازم تعرفوا هذا upper motor أو lower motor. راح ناخذه بالعملي شلون تتميز الupper motor والlower motor. بس حكينا احنا على اللور موتور البيلز بالسي، حكينا على الثيرد نيرف بالسي، 6 نيرف بالسي حقيقة ما غطيناه، راح نغطيه بالعملي إن شاء الله 6 نيرف بالسي اللي هو يصير due to diabetic أيضا أو due to increase intracranial pressure يكون. فأخذنا ضمن ال increase intracranial pressure كي يكون بالاي اتش، قلنا واحدة من الأسباب من البرزنتيشن يجيك المريض عنده 6 نيرف palsy. اوكي، ثانك يو فيري ماتش. هنا هاي آخر محاضرة هي بكورس نيورو بالنسبة لمحاضراتي، وإن شاء الله تكونوا استفاديتوا من المحاضرات. إن شاء الله نلتقي سون ونكمل بالعملي بقية الأجزاء مال النيورو، خاصة البراكتس كلش مهم. النيورو هو الجزء الأهم من عنده هو البراكتس، راح يعلمك وتشوف الكيسات، راح تبدي تستوعب أكثر. أي سؤال I am ready to answer in INLE، وإن شاء الله نشوفكم قريبا بالعملي إن شاء الله. Thank you very much.